حنا دابا بالنسبه لينا في لابليكاسيون ديالنا اللي خدامينها في فيجوال ستوديو كنعرفوا مجموعه الاشياء من هاد التول بوكس. كنعرفوا الكومبو بوكس هو اللي بدينا تعرفنا عليه كليست، يعني كشيء اولا ككونترول اللي كيكونوا فيه مجموعه اشياء. مزيان، دونك هذا كومبو بوكس عرفناه. دابا غنخدموا على واحد كيشبه ليه ولكن في الديزاين مختلف، في الفكره بحال ولكن في الديزاين مختلف اللي سميتو ليست بوكس. ها شو هذه هي ليست بوكس. مزيان، دونك انا دابا هزيتهم غادي نديهم هنايا، درت كوبي نقاد غير باش نقاد هذا ما يبقاش جايني كبير وغنمشي. دابا انا نتبازا لكم على هذا اللي عارفينه باش نوريكم هذا الجديد. الكومبو بوكس كنعرفوا كيفاش نعمروه. غندخلوا نعمروه مثلا في هنايا. دونك غادي نجي ونقول بغيت نعمرو بالاعداد. دونك غادي ندير فور انت اي ايكال 0 بوان فيرغول اي صغر من 10 اي بلس بلس. نبداو تنعمرو حنا في هذاك الكومبو بوكس بهاد الاعداد. دونك غنديرو كومبو بوكس 1 قلنا بوان، كندخلو الكوليكسيون ديالو اللي سميتها ايتمز بوان اد ونعطيلو ديك اي. دازت لينا اي بوحدها داكشي اللي بغينا، ما دازتش راه حنايا نديرو تو سترينغ نشوفو. فوالا نفيريفيه واش عمر مزيان. دونك ساهل. اجي دابا نشوفو هاد ليست بوكس واش كتشبه ليه. سا سي الا بغينا نديرو لو رومبليساج، انا خدامه في اللود بيان سور، يعني في الشارجمون رومبليساج دو ليست بوكس. دونك ليست بوكس غتكون مع انا خليتها باغ ديفو غتكون سميتها ليست بوكس نقلب ليها واش عندها ايتمز. اوغوزمون عندها ايتمز. فوالا دونك حيت عندها ايتمز نشوف واش عندها اد. اوغوزمون عندها اد. ندير واحد القوس قال لي بحالها. دونك غادي ندير انا واحد الاكولاد هنا ونسد وندخل كلشي، يعني هاد الفورمات حيت قبيله فاش ما كنتش دايره اكولاد كانت كتسد هنا. دابا ملي درت اكولاد وليت غادي نقول ليها سير بوبلي زيدي معاكي حتى ليست فيو عمري كلشي دقه واحده وديري هنا اي، نقول ليه حط هنا وهنا. نشوف دابا شنو غيتعطى ليا. كتعمر هادي وتعمر هادي. فوالا كون فو فويي. فوالا تري بيان. دونك ما نحتاجش انا نعرف شنو هي ليست بوكس. ليست بوكس كتعمر نيشان هنا. سي بون. نقدروا انني نعمر ليست بوكس بكثر من معلومه. مثلا ماشي يعني باش تعرفوا ان فيها ان اوبجي وما عطاونيها نتوما الا مسحت هذه وقال لك اوبجي يعني دير اللي بغيتي. مثلا جمله ولا نقولوا ليه ستاجير نيميرو لي دو بوين عاد نزيد لي ديك اي حتى واحد ما مانعني حتى في الكومبو بوكس. وفايي دونك عادي يعني هي كدار الا بغيتي تافيشي فيها دو تكست كتير باين. مثلا غنقول لك انا اجي نافيشيو كاع داكشي اللي كاين عندي في شي كوليكسيون. بلاتي سوري كتب لك ها هي هنايا كيقول لك اجي نافيشيو مثلا داكشي اللي عندي في الكوليكسيون في واحد ليست بوكس. كدير غير بحال هكا. دونك انا غنرجع معكم للتي بي اللي خدمنا في الحصه اللي فاتت غادي تلقاوه نتوما عندكم. غادي نشوف جيسبر انه يتحل ليا اللي هو هذا. الحمد لله هو هذا اللي خدمنا المره اللي فاتت شفتوه. دابا غادي نزيد فيه واحد ليست بوكس نشوف الا زدتها فيه. غنطلع هادو شويه الفوق. غيكون الكود ديالو كله باقي راه ديجا عندكم نتوما. هو هذا هو التي بي اللي سميتو لكم تي بي بي او بلس بي او. يعني اول مره خدمنا بلي ها كما كتشوفوا كلاس خدمت بها في الديزاين. غادي نجيب هنا ديك ليست بوكس اللي يلا اكتشفنا اليوم. ها هي نحطها بحال شي واحد عرفتي بحال شي لا ليست دابسونس ولا شي حاجه يعني بغينا تافيشي لينا كلشي. ها هي الليست. مزيان غنمشيو نشوفوا في هاد لي بوطون.
ولا بالنسبه نزيدوا ليها حنا بوطون اللي كيفاش نكليكي وتنافيشيو كلشي. دونك غندير مثلا هادو راه ديجا خدمناهم، غير باش نخلي شويه الاسباس غندير كوبيي كولي. هاد سوبريمي غادي نجي هنا نسميه كليكي بدغواز، نمشي ليه البروبريتي لهاد التكست تاعو ونسميه افيشي لا ليست. هاد البوطون بغيت فاش نكليكي عليه افيشي لي كاع لا ليست. غنكليكي دو فون ندخل نخدم. تفكروا شويه حنايا لا ليست تاعنا شنو كانت سميتها؟ ها هي لا ليست كانت سميتها ال اس، هي عندي هنا. دونك انا غادي ندخل لا ليست دائما باش تدخلوا الليست هذه. يمكن كانت عندي ب ليست جينيريك بو امبورط تكون ليست جينيريك ولا المهم ما تكونش اشتيبل، حيت لا كانت ليست جينيريك هاي شفتوها ليست جينيريك خدمناها. الا كانت ليست جينيريك ولا ريليست ماشي مشكل ندخلها بلا بوكل فور. كانت اشتيبل اللي خصني نولي خدام فور اتش. بغيت انا نخدم ديما بفور اتش ونهني راسي مزيان. دونك هنا غادي ندير فور int i égale 0 i صغار من ال اس بوان. قلنا غنجيبوا ليها الكونت ديالها ياك كونت اي بلس بلس. اش بغيت ندير انا؟ بغيت نبدا نافيشي هذاك الشيء في الليست بوكس ديالي. دونك ليست بوكس 1 بوان ايتمز بوان اد. وغادي نزيد ليها اش؟ غنزيد ليها ال اس دو اي. دونك نعطيها الاي السيد هذاك لو ستاجير اي. دونك هذا مع ليست جينيريك ما محتاجه لا كاست لا والو. ونشوفوا لكننا مصاوبين لا ميثود تو سترينغ. اوغوزمون كحنا مصاوبين لا ميثود تو سترينغ باش يجيب لي الديزاين ديالها. نرجع نشوف لا ميثود تو سترينغ شنو فيها في لا كلاس ستاجير. ها هي دونك غيتعطى ليا بحال هادشي غيتكتب ليا. نجرب. هاي دابا غنعاودو هنايا نيميرو ندخلو حنايا كيما خدمنا. دونك نقولوا لي مثلا الغراعي زينب موين 15. نديرو ليه اجوتي. قال لي برافو الي تري بيان اجوتي. فوالا دونك لا درت له افيشي هاو شفتو عطاه لي. دابا الا زدت ليه مثلا واحد اخر جوج خالدي احلام 16 ولا ندير لها اجوتي. وي قال لي بيان اجوتي. دابا الا درت له افيشي فوالا شوفوا معايا هنا المشكله اللي وقعت. شنو وقع؟ يلا شكون اللي عنده لا رمارك؟ يلا الدراري شوفوا معايا ديك الليست بوكس واش مزيانه. تعاود الاول. دونك شكون اللي يقول لي شنو خاصني ندير؟ منطقيا واش غتعاود ولا لا؟ الا دخلنا حنا الكود ديالها هنا ها هو لو كود عندنا حنا اش دايرين ليها فاش تنكليكي وانا نحط ها هو الكود وها هو. فوالا اشنو حنا عاطينها؟ قلنا ليها غتدخلي لا ليست والايتمز اللي فيك انت هاد ليست بوكس بوين اد. اد اش كدير؟ كتزيد على داكشي اللي كان، كتزيد على داكشي. دابا الا كليكيت عاوتاني على افيشي شوفوا واش غيوقع. غيخصها تعاود تزيد. شفتوا؟ دونك شنو الحل هنا في نظركم؟ دابا المشكله راه دايره ليا هاد الاد، حيت هاد الاد كي قلنا كتزيد على اش كاين مكتوب قبل. حنا نورمالمون شنو خصها دير لينا قبل ما تزيد؟ اش خصها دير؟ يلا سي سامبل. يلا قبل ما نكتبها حتى حد ما عرف. دوي بجهد ما كنسمعكش. سمحي لي قبل اجي. واش كتسمعوني انا مزيان؟ كتسمعوني مزيان؟ انا ما كنسمعش. دابا الدراري بجوج ولا واحد اللي دوا معايا راه ما كنسمعش مزيان.
نتوما كتسمعوا الصوت عندي مزيان؟ كتسمع مزيان. صافي مزيان. ها نتوما خاصها كما قال فوتر كاميرا تمسح داكشي اللي كان قبل. اذا خاصها دير ليست بوكس. دابا كلشي هادشي خدام لينا على لي ليست نيت. بوكس 1 غادي تمشي تدخل ليها لهاديك الايتمز ديالها وتقلب واش عندها كلير. اوغوزمون كو كاين كلير. تمحي داكشي اللي كاين قبل عاد اجو دو تو حيت بوكليت انا يعني تو لي ستاجير. تمحي اللي قبل تري بيان. دونك دابا الا جربنا باش تعرفوا بان الواحد خصو دائما يجرب ماشي شي يقول راه صافي راه مزيان خصو يجرب. دونك نقولوا مثلا حنا درنا ان 1 بي 1 13 اجوتي تري بيان. ندير له افيشي ها هو. غنجي هنايا نقول له جوج. نجي لهذا 2 18 اجوتي. شوف دابا الا كليكيت على اجوتي شفتوا اش وقع؟ عمرها ما بقات دائما تتمسح عاد تكتب بحال هي سبوره ولا نقولوا ليست تتمسح وتتعمر ليا بالمعلومات الجديده. اذا الا قال لكم شي حد بغينا نافيشيو لا ليست انتم دابا ما بقيناش محتاجين حنايا ضروري ترجع هنا بحال المره اللي فاتت عاد تنفيريفي. كلشي باين ليا في هاد لا ليست. هي هاد ليست فيو او ليست بوكس الدور ديالها هو انها كتفيزياليزي تافيشي ليا المعلومات قدام عينيا تنشوفهم ماشي تنقول ما عرفتش واش دخلوا ما عرفتش واش ما دخلوش اكسيتيرا. كنا ديك المره تنحتاجو نديرو هاد لي بوطون دو نافيغاسيون. دابا كلشي كيبان لك وكتزيد تاكد ان الامور عندك خدامه. صافي سي بون.